السلام عليكم، مرحبا بكم. Azul fellawen، العسلامة نون. في هاد la vidéo راني رايحة ن partager معاكم les achats تاع la vaisselle اللي درتهم. هادو الماعن خصوني في la cuisine، ماشي زعما باش نبدل puisque شهر رمضان ولا. كي شريتهم تما شريتهم parce que خصوني في الكوزينة ولازم يكونوا عندي. هذا مكان هنا. كما راكم تشوفوا هاد la cocotte شريت زوج، ولا هاد القدرة هادي شريت زوج، وحده صغيرة وحده moyenne. كما راكم تشوفوا فيها هذه صغيرة دارت 290. عجبتني بزاف هاد la cocotte وعجبتني بزاف la couleur تاعها تاني. وهذه la deuxième، هذه la deuxième كما قلت لكم كبير على الاولانية، بصح ماشي كبيرة بزاف، راهي moyenne. تما في la série هذه هي la moyenne والاولانيه هي الصغيرة كامل فيهم. هذه دارت 380. انا عجبوني بزاف كما قلت لكم، que ce soit le modèle ولا le prix par rapport لهادوك اللي يديروا 600 700 الف، je trouve هادوما moins cher. زدت شريت تاني هاد le plat هدايا تاع زجاج اللي يدخل لل four، شريتو 80 الف. عجبني parce que شغلي جاي هذاك الزجاج هذاك solide هذاك مليح les quiches، مليح هكذا les gratins et tout. هادوما كيما راكم تشوفوا les assiettes هادوما شريتهم، خممت بالك ندير فيهم البوراك ولا هكذا des salés ولا. عجبوني بزاف هادوما les assiettes، شريتهم 54 الف للواحد. عجبوني بزاف، simples وشابين. هنا عندي هادوما les coupes ولا هادوما تاع dessert ولا تاع ال flan. هنا عندي ستة، شريتهم ب150 الف، بصح la qualité تاعهم هذيك la qualité المليحه من الملاح. Même ويلا نفرغ عليهم هكذا حاجة سخونة كيما ال flan هكذا كي يكون سخون نقدر نفرغهم directement، ما راهمش رايحين يتشقوا، la qualité المليحه. En plus عجبتني la découpe تاعهم، صح شوية غاليين mais quand même تما اللي يقعدوا، ماشي chaque année الواحد يشري. هنا عندي هادوما تاع لاتاي، هادو الكيسان هادوما تاع لاتاي تاني شريتهم هكذا بالواحد. شريت ربعة برك، هي normalement نشري ستة، mais sincèrement جاوني شوية غاليين، 18,000 للواحد. تاني عجبوني parce que شغل شوية solide كيما راكم تشوفوا، ماشي هذاك الزجاج هذاك الرقيق هذاك. كيما قلت لكم شريت ربعة ومن بعد راني رايحة نزيد زوج باش تلحق عندي التزينه. عندي هادوما تاع الماء تاني simples ورخص تاني، شريتهم 60,000. هادو الكيسان هادو ما عجبوني parce que فيهم هادوما les traits هكذايا، même ويلا راني رايحة نكيل بيهم ولا يساعدوني. كما قلت لكم داروا 60,000. عندي هادوما les ramequins تاع les gratins اللي يدخلوا لل four، هنا شريت ربعة، هادوما شريتهم 24,000 للواحد. بصح هادوما الزوج راهم لاباس عليهم. جبت زوج مواسين شوية، تقشروا كما راكم تشوفوا، هذا وهذاك اللي ملهيه، وهادوما خلاوهم لي 10,000 للواحد parce que هادوما les derniers اللي قعدوا له، وانا عجبوني حبيت نشريهم صافي جبتهم هكا كيما قلت لكم خلاوهم لي 10,000، وهادوك زوج الاخرين شريتهم 24,000. هنا عندي تاني هاد le saladier هدايا، saladier مع deux cuillères، عجبني بزاف هاد le modèle. هدايا خلصتو 30,000، جاي هكذا simple، surtout هاد la couleur blanc ب jaune عجبني بزاف، وعنده هاد ال détail هدايا باش يلصقوا هادوما les cuillères. هذا كما قلت لكم شريتو 30,000. هنا شريت تاني هادوما les pics، راني رايحة نسحقهم الى وجدت des hamburgers ولا، parce que راني رايحة نوجدهم، ن préparer هم ونحطهم في القناة. Normalement شريتهم 15,000 الى ما نسيتش. عندي هاد le gant تاني en silicone شريتو 29,000. هادوما طراشن تاني، c'est une série هكذا de 3. انا عجبوني هادوما باش نغطي بهم هكذا العجين، ولا مانيش رايحة نمسح بهم ولا نستعملهم، juste نغطي بهم العجين ولا المطلوع ولا هكذايا. جاو فيه 3 هادو ما داروا 25,000 لهادو 3 كبار وملاح. هنايا عندي le plastique واش شريت كامل في البلاستيك. هنا عندي هاد la boîte à pain هادي باش نخبي فيها الخبز، ما عنديش فاش نحط الخبز. هادي شريتها 45,000. عجبتني بزاف هاد la boîte، عجبتني puisque جاية في transparent هكذا باش نعرف الا عندي الخبز الا خلاص لي et tout. En plus جاية سوا سوا قيس الخبزة هادي كي نقسمها على زوج تجي سوا سوا فيها. هنا عندي هاد la planche à découpe هادية جات في البلاستيك، عجبتني بزاف، عجبني بزاف هاد le modèle. شريتها 25,000. هنا دوك نولي البلارات. انا البلارات ما عنديش كامل، شحال وانا نقول نشري هذا وين كتب ربي باش شريتهم. شريت هادوما هاد الموديل هدايا شريت منهم زوج، جايين كي شغل hermétique هكذايا، عندهم هاد ال système هدايا تاع سيليكون ما يدخلش الهواء الداخل، وجايين هكذا عاليين طوال تما نقدر نحط فيهم les pâtes spaghetti et tout. عجبوني بزاف هادوما، داروا 35,000 للوحدة، شوية غاليين mais عجبوني بزاف. عندي هاد la série تاني تاع 4 جايين هكذا من الكبيرة حتى للصغيره، 35,000 تاني، mais quand même يرفدو كبار ملاح هكذايا بالغطا تاعهم. انا البنات هادو les achats هادوما ما شريتهمش في نهار واحد، كنت à chaque fois كي نصيب هكذا حاجة عجبتني كنت نشريها. عندي هكذاك بالك 2 mois ولا 3 mois هكذاك، وانا كي نصيب حاجة هكذا كي نخرج نصيب كش حاجة هكذاك نشريها ونخبيها، حتى نطمو كامل معايا هكذاك باش درت هاد la vidéo، parce que même دراهم tellement كلش راهو غالي، الواحد ما يقدرش يشري كلش هكذا على ضربه، كلش راهو غالي، كلش راهو النار راهي شاعله في كل حاجة. Donc هنا نولي لهادو المنظمات تاع الفريجيدير. شريت هادوما deux modèles، شريت هادوما كبار وعاليين، هادوما داروا 18,000 للوحدة هكذا. تقدري تحطي داخل كيما la tomate، طرشي، الحشيش هكذاك باش ما يتخسرش et tout، راهم رايحين يرفدوا، عجبوني بزاف. En plus puisque بالغطا تاعهم même ولا حطيت هكذا كاش حاجة هكا تاع الماكلة ولا كاش حاجة هكا الريحة هذيك ما تخرجش الفريجيدير وتقعد هذيك الحاجة propre الداخل. وعندي هاد le modèle هدايا deuxième تاني بالغطا تاعو، وعنده هاد le truc هدايا باش يتغلق هذاك الغطا هذاك من الفوق. هادو ما داروا 16,000. هادو ما الزوج تاني، شغل هادو ما des boîtes هكذا كي لا قعدت لي الماكلة ولا نحطهم الداخل بالغطا تاعهم تاني. هادو ما داروا 36,000، 36,000. هنا تاني عندي هاد le modèle تاني تاع البلارات، راني عمرت الدنيا بالبلارات mais سحقيتهم sincèrement. عندي في القجار هذاك تاعي راهو معمر بالعدس، العدس هذاك الاحمر واللوبيا et tout، كي نحل هذاك le sachet يقعد هكذاك des fois يسيح لي et tout، صافي je pense هذا هو الحل. Donc je trouve هادوما c'est pratique، كي نحل ال sachet تاع كش عفسه هكذاك نستعمل واش نسحق و le reste هذاك نفرغو لهنايا. عندي هنايا هاد le porte-manteau شريتو 34,000، 34,000. راني رايحة نبلاصيه في la chambre تاع دراري باش كي يجوا من المسيد هكذاك، كي ينحو هادوك الحوايج تاع المسيد يعلقوهم directement مور الباب. و la dernière chose اللي شريتها هادوما les tapis، شريتهم 26,000. ماشي vraiment qualité top top mais quand même ça va ça passe، مليح الواحد. انا pour moi بالك راني رايحة نحطهم comme des descentes de lit، هكذا شغل présentable شابين، خير ما نحطوهم هكذا قدام الباب ولا راهم رايحين يتوسخوا et tout. كما قلت لكم شريت انايا 4 modèles différents، عجبوني كامل هادو les modèles هادوما les تصاور les dessins هادوما. Voilà هذه هي la vidéo تاعي لنهار اليوم. هادو هما les achats تاوعي لشهر رمضان، ان شاء الله كل عام يصيبنا بخير وصحة ان شاء الله. ان شاء الله تكون كما قلت لكم هاد la vidéo عجبتكم. ما تنسونيش ب les j'aime تاعكم، abonnez في القناة الا مازال مشتركتوش. نخليكم الى فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله. باي باي.